ها الله. وهلا وصلنا عرياء، وتحديدا بحمام القلعة. اهلا وعند ابو علي. قهوة المرة يا والله. وهيدي من العادات، من بعدك انت ما حدا بيشرب فيها هذا الفنجان. ها الله، كلك ذوق يا ابو علي. الاصول عند العشية. وبس توصل على المجلس تبع حمام القلعة بتلاقي غرفة خاصة لخان الصابون، بدك تيجي تتحمم بس بتغنج كتير، والله ريحة الصابون فايحة. وهيدي غرفة الملح مع زيت الخزامة لتعمل ديتوكس. هيدا مش من قيمتك لخان الصابون، هيدا هدية. كملها ليك، طلع طلع. يلا والله لا يلا، أبو علي. حطهم حطهم حطهم. يسلموا هالديات. يعني طلعت من رياء من علي النهري معي كل هول الهدايا. عادة أنا بقدم هدايا، اليوم بعلي النهري هول الشعب الكريم، هول الشعب الطيب، هول أهل العادات والتقاليد، أهل العشائر. كمان إسا كمان طبعا.